الشن. تبارك الله عليك ميلود من جديد. اخويا عزيز، اخويا غنقول لك واحد السيد باغي يتزوج نهار السبت عندكم، وواحد السؤال غادي نقولوا لك الله يرحم لك الوالدين. ما تقطعش. كيقولوا ليه الميس كاين حدانا. اييه. وباغي يتزوج فعلا، التليفون ما كيشدش ليه، ويني بواحد الشكل عنده هو اللي ما عجبنيش خويا، وديما كيقول لي باغي نشد التليفون وما تشدش لي. دابا خاي ثلاثة العيالات دوز، الاولى والثانية والثالثة. واللي خضاها كتموت لي. قلت لها ودي راه ما غيصدقش لك الزواج، واخا تغوت غتقول للعزيز غيقول لك هذيك اللي غتاخذ راه تاهي غتموت. الله اعلم، ما تعرف تصدق له. وكيقولوا لي مويس وما تعرف تصدق له. وهذا الشيء اللي انا ما انا انا كي ما تخليني نعجب. انا قلت لك.